هلاو أبرار، شلونك؟ شخبارك؟ حبيت أقولك إنه أنا ومايا راح نروح رحلة للتخيم، تجين ويانا؟ هلا ماريا، ايه الحمد لله زينة، انت شلونك؟ مايا شلونها؟ والله فكرة حلوة، راح اجي. تمام، لعد جهزي روحك وتعالي يم بيتنا، okay؟ تمام، راح اجهز نفسي واجي، انتظروني، bye. اي جيت، لحظة هسه افتح الباب، لحظة جيت. هلاو هلاو، شلونك؟ هلاو، تعاي تعاي قعدي، يلا مايا تعاي قعدي. اي جيت، بس اسد الباب. okay يا جماعة، طبعا هذا هو الكرفان اللي راح ناخذه، فيلا let's go. طبعا اختاريت هذا المكان للتخييم لأن حسيته حلو ومناسب. يلا تعالي نزلي ابرار، يلا مايا منتظرتك. طبعا راح نزين هذا المكان، فراح نزينه ونرجع لكم. okay طبعا خلصنا تزيين وخلينا نشوفكم. طبعا هاي هي جولة كاملة، صراحة كلش حلوة. وهنا الكرفان، وهسه تعالوا نروح يم البحر. طبعا هسه دا احضر للشوي على مود نشوي كباب وتكة وطماطم عيني. طبعا هنا القعدة صارت تجنن، واكيد وياها لازم عصير. وهسه راح نروح للبحر ناخذ جولة بالقارب. وبس هنا انتهى الفيديو، اذا عجبكم لا تنسون like subscribe و bye. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand.